واش عمركم فكرتوا باللي الحب يقدر يولي هو السم اللي كنشربوه وحنا كنضحكوا؟ واش عمرك تخيلتي باللي الانسان اللي عطيتيه حياتك وثقتي فيه يقدر يبيعك في ليله ما فيها ضوء وبثمن ارخص مما كتصور؟ هذه قصه يونس وساره، قصه بدات بالورود وسالت بدموع الدم وسط واحد الدوار منسي في قلب جبال الاطلس سميتو دوار ولاد عياد. شدوا بلاصتكم، ديروا السماعات، ويلا على بركة الله. سميتي يونس، إنسان بسيط ودرويش على قد الحال. كنت خدام نجار في واحد الورشة صغيرة. حياتي كاملة وأنا كنت قاتل مع الزمان، إيديا ديما محفرين بجروح المسمار وثقوب الخشب وعامرين بالقساوة ديال الخدمة وتمارة، ولكن قلبي كان رطب وفيه غير سمية وحدة: سارة. سارة كانت بنت الجيران، البنت اللي كبرت معاها وكنت كنشوف فيها الدنيا وما فيها. كنا كنتلاقاو مورا العصر في داك القنت المخبي مورا واحد الشجرة كبيرة، وكنا كنتعاهدوا باللي حتى حاجة ما تفرقنا. كنت كنجمع الريال فوق الريال وكنحرم راسي حتى من لقمة الخبز باش غير نوفر الصداق اللي طلبوه دارهم. جا داك النهار اللي تمنيته طول حياتي. بعد شي لعيبات كانوا عندي وزدت عليهم كاع داك الصرف اللي تقاتلت عليه 5 سنين، ودوزت ليالي بيضة باش نوفر بركة الفلوس اللي غتكون هي الصداق. قلت في خاطري هاد النهار غنمشي نتقدم لسارة بشكل رسمي. هي مسكينة ما كانت عارفة والو، بغيت ندير ليها مفاجأة العمر ونفرح قلبها. عيطت لخالي المعطي، هو اللي بقى ليا من ريحة الوالدة الله يرحمها، حيت أنا يتيم الأم وهي اللي كانت باغا تشوفني عريس قبل ما تموت. لبست أحسن ما عندي، رشينا شوية الريحة ومشيت لدارهم والضحكة مرسومة على وجهي، وخالي هاز في إيدو السكر والورد. كنقول صافي، اليوم غتولي سارة ديالي حلالي. غير دخلنا استقبلني باها بواحد البرودة فاشكل. كنت كنساين يرحب بيا ويقدر ديك الكلمة اللي كانت بينا، ولكن الصدمة كانت بحال الصاعقة. باها شاف فيا بواحد الشوفة ديال الاحتقار، شوفة صغراتني قدام خالي، وقال لي بكلمات قتلو فيا الروح: شفتي يا وليدي، بلا ما تعذب راسك وتعذب معاك حتى خالك، سارة غتزوج السيمانة الجاية بمصطفى ولد عمها اللي عاد جا من الطليان، جاب الذهب والدار والوريقات، وانت جاي باغي تدي بنتي بتمارد العود وجروح المسمار. غير قال لي يا باها هاد الكلمات القاصحة، حسيت بالعافية شعلت لي في صدري، ولكن ماشي عافية ديال الغضب، عافية ديال القهرة. شفت فيه واحد الشوفة ديال العتاب، وخالي المعطي كان باغي يهضر ولكن سبقته. قلت ليه بصوت كيرجف ولكن فيه النفس: ياك عمي، ياك هادشي اللي تفاهمنا عليه، راه كانت بيناتنا الكلمة، وانت كنتي عارفني كنت قاتل ليل ونهار غير على ود سارة. ها هي دابا الحمد لله، ربي يسر وجمعت البركة اللي طلبتهم وجيت قاصد بابكم بالحلال وبوجهي حمر. كنت مستعد نعيش سارة في أحسن الظروف، نخدم بإيدايا وسناني غير باش تكون هي ملكة في دارها وما يخصها خير. واش الكلمة د الرجال دابا ولات كتمحى بالذهب والوريقات د الطاليان؟ باها ما هز حتى عينو فيا، بقى كيشوف في الأرض وكيقلب في واحد التسبيح كانت في إيده، وجاوبني بواحد البرودة قتلات فيا الروح: الكلمة يا وليدي كتبني خيمة، ولكن الذهب كيبني قصر، وسارة بنتي تستاهل القصر. سير الله يسهل عليك، البركة اللي جمعتي دير بها شي حاجة لراسك، راه مصطفى السيمانة الجاية غيدير العرس. تما حسيت بالأرض كتهز بيا. خالي المعطي شدني من كتافي وقال لي: يلا يا وليدي، اللي باعك بالفول بيعو بقشورو، هاد الناس عماهم الطمع. خرجت من ديك الدار وأنا ما كنشوفش قدامي، رجليا ما هازينيش، والضحكة اللي كنت داخل بيها تقلبات الغصة في الحلق. خرجت من الدار والضباب مغطي عينيا. خالي المعطي بقى شاد فيا وكيدعي ليهم بالهداية، ولكن أنا عقلي كان كيكذب كاع داكشي اللي سمعت. كنت كنقول في خاطري: لا، سارة مستحيل دير فيا هكا. سارة هي اللي كانت كتقول لي: اصبر يونس، غدا نكونوا في دارنا.
أكيد باها هو اللي غاصبها، أكيد هي دابا كتبكي وكتسنى غير نصوني ليها. جبت التليفون بيدي كترعد، صونيت ليها والقلب ديالي كيضرب بحال المطرقة فوق الخشب. صونا المرة الأولى، الثانية، وجاوبات. ولكن الصدمة كانت كتر من داكشي اللي قال باها. جاوبتني بواحد النبرة قاصحة باردة بحال عمرها كانت كتعرفني. يونس، الله يخليك بلا ما تصدعني وتصدع راسك. با قال لي بلي جيتي، وشوف الصراحة هي هادي، نوض فيق من الحلم. الحب ما كياكلش الخبز، وانا عييت من السكنة في هاد الحومة الكحلة، وعييت من تمارة والريحة ديال النجارة. مصطفى غيعطيني الطوموبيل والورق الطليان والذهب، وغيخرجني نشوف العالم ونعيش حياتي. انت بشنو غتعيشني؟ بالكلمة د الرجال وجروح المسمار وريحة الخشب؟ بقيت ساكت، بحال الا شي حد غرس جنوية في وسط قلبي. ما عرفت ما نقول وتلفوا لي الكلمات في لساني. واش نذكرها باللي هاد جروح المسمار اللي كتعايرني بيهم دابا هما اللي تقاتلت بيهم 5 سنين باش نجمع ليها الصداق؟ ولا نذكرها باللي ريحة الخشب اللي ولات دابا كتجيها خانزة هي اللي كانت كتقول لي كتعجبها فاش كنا كنحلموا بدارنا بجوج؟ بغيت نفكرها بوعودنا وحبنا تحت ديك الشجرة اللي جمعاتنا وشهدات على كلامنا، ولكن هي ما عطاتنيش حتى الفرصة نبرد غدايدي. كملت كلامها ودبحاتني بالبارد، بلا رحمة بلا شفقة. صافي يا يونس، سد هاد الموضوع، غدا غندير الخطوبة مع مصطفى وكنتمنى تنساني وتكمل حياتك بسلامة. قطعات عليا التليفون، وتما في ديك اللحظة بالضبط مات يونس الدرويش اللي كيقدر العشرة، وتولد واحد يونس آخر، واحد يونس اللي عماه الحقد وعماليه بصيرته الانتقام. ما دازوش يومين حتى وصل الخبار باللي بصح سارة دارت الخطوبة. الدوار كامل كان كيهضر على مصطفى ولد الطاليان والذهب اللي لبس ليها، وكيفاش اتفق معاها يسافر هو الأول باش يوجد ليها الوراق، ومن بعد يهبط يديروا العرس ويطلعوا بجوج للطاليان. تخيلت سارة، البنت اللي كانت كتعاهدني باللي عمرها تخليني، وباللي أنا هو الراجل الوحيد اللي غتكمل معاه حياتها، دابا كتحلم غير بالفيزا وفوقاش تطلع للطيارة وتخلي هاد البلاد وراها. خلاتني أنا وراها بحال شي حاجة قديمة ومصدية، بحال إلا عمرني كنت في حياتها. دوزت ليالي ما كنشوفش فيهم النعاس، جالس وسط الورشة، ريحة الخشب ولات كتخنقني، والمنشار اللي في إيدي كيبان ليا بحال إلا باغي يقطع قلبي. واحد الليلة والظلام مغطي الدوار، دخل عندي حمو، خوي من الرضاعة اللي كيعرف كاع الأسرار ديالي. شاف فيا حمو بواحد الشوفة غامضة وجلس حدايا وقال بصوت بحال الفحيح ديال الحنش: يونس، واش غتبقى جالس هنا كتشوف فيهم كيضحكوا عليك؟ واش غتبقى كتشوف سارة وهي كتسنى وراق الطاليان باش تهرب وتخليك وانت هنا مدفون مع الخشب والمسامر؟ واش باغيها ترجع ليك زاحفة على ركابيها وتندم على النهار اللي بعتك فيه؟ شفت في حمو وعيني عامرين بالدموع والحقد، صرخت في وجهه والمنشار باقي في ايدي: وباش غترجع يا حمو؟ وباش غتندم وهي دابا كتخيط في كساوي العرس وفرحانة وكتسنى الطيارة؟ أنا تقهرت، أنا وليت ضحكة في هاد الدوار. حمو قرب لعندي، صوته ولا هادئ ومرعب، وقال لي: كاين الحل صاحبي، الشيخ المختار هو اللي غيخليها تبكي بدل الدموع دم، هو اللي غيخليها ترفض مصطفى وترفض الطليان وترجع تزحف تحت رجليك وما تشوف من غيرك. ولكن واش قدك هاد الطريق ولا غتراجع؟ مسحت وجهي بإيدي اللي عامرة بالنجارة وقلت ليه بلا ما نفكر: نمشي معاك لآخر الدنيا، المهم نبرد غدايدي في ديك الخائنة، يلا زيد نمشي معاك دابا نيت. قال لي: ولكن شوف، هاد الطريق خصنا نمشيو فيها بالليل، وإلا كنتي واجد نخرجو دابا، غنمشيو على رجلينا ونقطعو الجبل في الظلام باش حتى واحد في الدوار ما يسيق لينا الخبار ولا يعرف فين غاديين. هاد الشي خاصو يبقى مدفون بيني وبينك، متفقين؟ وافقت بلا تردد. خرجنا من الورشة وخليت ورايا ريحة الخشب والذكريات وتبعت حمو في الظلام. الدوار كان ميت والسكات كيخلع، غير نباح الكلاب من بعيد اللي كان بحالي لا كيحذرني من هاد الطريق.
كنا غاديين في وسط الخلا، طالعين في واحد المسلك ضيق وسط الجبل. الحجر كيزلق تحت رجلينا والبرد كيطير النعاس من العين. كل ما كنا كنزيدو نبعدو على الدوار كان الخوف كيزيد يشد في قلبي، ولكن صورة سارة وهي فرحانة مع مصطفى كانت كتعطيني القوة باش نزيد. مورا ساعة ديال المشي في العقبة بان لينا ضو خافت من بعيد، ضو ديال قنديل في قلب دار قديمة معزولة بوحدها في قمة الجبل، حيوطها مشقين بحال إلا كتحكي قصص ديال سنين غابرة. حمو وقف دار عندي وقال بصوت بحال الهمس: وصلنا هنا فين كيسكن الشيخ المختار. من دابا الفوق اللي شفتيه واللي سمعتيه، دخل بسكات ورد بالك تتراجع. حمو دق في الباب 3 ديال الدقات متابعين، سكت شوية وعاود دق 2 دقات خفاف. سمعت السوارت كيتحركوا وسط القفل المصدي، وتحل الباب غير شوية خرجات منه ريحة البخور قاطعة وغميقة، ريحة كتخنق وما كتشبه لحتى ريحة شميتها في حياتي. دخلنا لواحد البيت صغير، الظلام غالب عليه، كاين غير واحد الشمعة كتشعل وتطفى في القنت. وتما شفتو الشيخ المختار، راجل كبير في العمر، وجهه كله تجاعيد وعينيه بحال إلا كيلمعوا في وسط الظلام كيشوفوا لداخل ديال روحك. كان جالس وفوق حجرو كتاب قديم وغليظ. شاف حمو ومن بعد دار عندي وقال بصوت مبحوح ومرعب: جبتي لي الذبيحة يا حمو ولا جبتي لي غير شي قلب مهرس باغي يبرد غدايدو؟ انا ركابيه بداو كيرجفوا، ولكن فاش تفكرت وجه ساره وهي كتضحك مع مصطفى جمعت راسي وقلت ليه بصوت باغي يبان قوي: جيتك يا الشيخ المختار باش نرد كرامتي، جيتك حيت الدنيا ظلماتني وبغيت اللي غدروني يندموا. الشيخ المختار ضحك واحد الضحكه بارده خلات اللحم ديال كتافي يتشوك، وقال لي: اسمعني مزيان، هاد الخدمه اللي غندير لك ما كتحيدش، وإلا بدات ما كتحبش. غتمشي وتجيب ليا اثار من ريحتها، شي حاجه من حوايجها وشويه من التراب العتبه ديال دارهم، وتجيب ليا معاهم فروج كحل يكون ما فيه حتى ريشه بيضه. الشيخ المختار جبد واحد التسبيح كحل حباته غلاض ومصديين، وبدا كيدوزهم بين صباعو بواحد السرعه غريبه، وصوت الحبات وهما كيضربوا في بعضياتهم كان مجهد في داك السكات. شاف فيا وقال بضحكه خافته: يلا سير بابا، وعندك يعيق بيك شي حد، اللي طلبته منك يكون عندي هنا قبل ما يكمل هاد الشهر، وإلا فات الفوت حتى حاجه ما غتقدر ترجعها كيف كانت. خرجنا انا وحمو من ديك الدار، والريح كان كيصفر ليا في ودني بحال الا شي حد كيهضر معايا. حمو كان ساكت ما نطقش بكلمه وحده حتى نزلنا من العقبه وبعدنا على دار الشيخ المختار. دار عندي وقال ليا وصوته كيرجف: يونس، واش عارفه شنو درنا؟ هاد الشيخ المختار خدمته مجهده، ولكن طريقه ما منهاش الرجوع. واش غتقدر تجيب داكشي اللي طلب منك؟ وقفت وشفت في السما اللي كانت كحله وغامقه، وقلت ليه ببروده: اللي دخل لدار الشيخ ما بقى عنده ما يخسر. ساره هي اللي بدات هاد الحرب وانا غنساليها. غدا في الليل غندخل لدارهم وناخد اللي بغيت، واخا يكون الثمن هو حياتي. ديك الليله ما رجعتش للدار، بقيت بايت في الورشه وسط نجاره د الخشب والبرد. ما غمضاتش ليا عين، البال مشطون وراسي عامر غيطرطق بالافكار بحال المسامر كيضربوا ليا في راسي. مره نتفكر ساره وداك الوجه البريء فاش كانت كتوعدني تكون ليا وحدي، ونقول نعل الشيطان وننسى ونخليها تمشي تعيش حياتها. ومره كنشوف وجهها الخايب فاش غدراتني وتخلات عليا على ود ورق الطليان، ويشعل فيا الشيطان عافيه الانتقام. حتى باها ما فارقش خيالي، كنتفكر كيفاش كان كيحتقرني قدام خالي ويشوف فيا شوفه ناقصه بحال الا ما كنسوى والو حيت نجار درويش. هاد الصراع كان كياكل فيا، ولكن فاش كيوصل صدى صوت الشيخ المختار لودني كنعرف باللي صافي ما بقاش طريق للرجوع. فاش وصل نص الليل والدوار غرق في السكات خرجت من الورشه بحال شي خيال كيتسلل بين الديور. وصلت لدار با علال، الدار اللي كنت كندخل ليها وراسي مرفوع. دابا وليت واقف قدام السور ديالها كنترعد بحال الشفار. نقزت الحيط بجهد ورجلي زلقات فوق التراب. بقيت جابد النفس، خايف غير شي كلب ينبح ولا يفيق با علال ويشوفني في هاد الحاله. تمشيت على صبار رجليا حتى لبيتها. الساروت كان ديما محطوط فوق الساريه كيف مولفين.
دخلت بشوية وشميت ريحتها، ريحة العطر اللي كنت شريت ليها في آخر عيد. قلبي كان غيخرج من صدري، ولكن فاش شفت كساوي العرس محطوطين فوق الناموسية كيتسناو نهارها الكبير مع غيري، مات فيا داك يونس الدرويش وشعلات فيا العافية من جديد. مديت يدي لواحد الفولار كانت ديما كديرو، خديتو وخشيتو في جيبي وزدت لعند العتبة ديال الباب، وبديت كنحفر بضفاري في داك التراب حتى جمعت شوية في توب كحل. وفي اللحظة اللي جيت نخرج فيها سمعت صوت ديال شي حد كيكحب لداخل في البيت. تجمدت في بلاصتي والعرق بدا كيهبط ليا على وجهي بحال الشتا. بقيت جابد النفس وودني مع الباب، سمعت حس الفراش كيتحرك وبا علال كينحنح في بلاصتو بحال الا باغي ينوض. قلبي كان كيبرب لدرجة خفت يسمع الدقات ديالو وسط داك السكات. تمنيت الارض تنشق وتبلعني واللي يشوفني با علال بهاد الدل، انا اللي كنت في مقام ولدو وليت شفار كينبش في عتبة دارو، ولكن هو السبب، هو اللي وصلني لهاد الشي بفعايلو. المهم فاش رجع السكات تحركت بشوية بحال الحنش ونقزت السور وطرت جهة الورشة. غير دخلت سديت الباب ورايا بالساروت وجلست في الأرض كنهج، العرق مخلط مع ريحة نجارة الخشب وإيديا عامرين بالتراب د العتبة. شفت في داك الخمار والتراب اللي في إيديا وقلت بمرارة وصوت مبحوح: سمحي لي يا سارة، انتي اللي اختاريتي هاد الطريق وانتي اللي قتلتي يونس الدرويش اللي كان فيا. من ديك الليلة ما بقاش يونس هو يونس، وليت كنشوف قدامي غير حاجة وحدة: نرد كرامتي بأي طريقة وخا يكون الثمن غالي. ما بقاش كيهمني لا الحلال ولا الحرام، المهم نبرد غدايدي في اللي غدروني. مع الفجر والضو يلاه بدا كيشق السما، هزيت الفروج الكحل وقصدت الجبل. كنت غادي وقلبي مقبوب، ولكن الغدايد اللي فيا كانوا سخونين كتر من أي نار. وصلت لدار الشيخ المختار، لقيت الباب محلول شوية بحال إلا كان كيتسناني. دخلت ولقيت البيت عامر بدخان البخور وواحد الريحة مجهدة كتدوخ الراس. الشيخ كان جالس في بلاصتو شاد داك التسبيح الكحل وكيهز براسو، شاف فيا وعينيه كيلمعو وسط الظلام وقال بابتسامة صفرة: جبتي السلاح؟ واش واجد طلق القرطاسة؟ الشيخ المختار حط التسبيح في جنبه وهز داك الفروج الكحل باليد اللي فيها الخواتم المصديين، جبد واحد الموس رقيق وماضي ودوزو على عنق الفروج بدم بارد. الدم ترش فوق داك الفولار والتراب وشفتو كيفاش كيتشرب كل شي في ثانية. الشيخ غمض عينيه وبدا كيدوي وصوتو بدا كيتبدل، خرج من فمو هضرة غريبة ما هي عربية ما هي شلحة، كلمات كيتخطفو بحال الصفير وكلام غليظ كيخرج من الحنجرة ديالو بحال إلا شي حد آخر كيهضر في بلاصتو. المجمر بدا كيطرطق بواحد الدخان كحل والبيت ولا كيضياق عليا. كان كيتمتم بكلمات بحال شلهوش، برهوش، طوش، حروف معوجة كيطير مع الصدى ديالها البخور. حسيت بواحد البرودة دازت ليا من الظهر ديالي، والظلال في الحيط بدات كتموج وتكبر بحال إلا شي خيالات واقفة معانا في داك البيت الصغير. دار عندي الشيخ وعينيه تقلبوا وطلع فيهم البياض حتى ما بقاش كيبان فيهم الموم والكحل، ولاو بحال الزاج المضبب، وقال بصوت بارد كيخلع: هاد الفولار غتدفنو في العتبة اللي غتخرج منها العمارية نهار العرس، نهار اللي غتحط سارة رجلها فوق هاد الآثار وهي غادا لدار رجلها، غيتحل عليها باب جهنم اللي ما غيتسد لا بالرقي ولا الطبة. واش قلبك مازال قاصح؟ شفت في ديك اليد اللي عامرة بدم الفروج وهي كتمد ليا الفولار، وحسيت بواحد الرعدة دازت في ذاتي كاملة. الدخان ديال البخور كتم ليا النفس، ولكن فاش تفكرت وجه سارة وهي كتضحك مع ولد عمها ووجه باها وهو كيحتقرني في ديك الجلسة مع خالي، زيرت على سناني حتى بغاو يطرطقوا. مديت يدي وخديت الفولار اللي ولا تقيل بالخدمة وقلت ليه بصوت مسموم وقاصح بحال الحجر: قاصحة الشيخ، دفنها وخليها تذوق المر اللي دوقتني. بغيت نهار عرسها يكون هو نهار جنازتها. الشيخ تبسم واحد الابتسامة باهتة ورجع التسبيح بين صباعو وبدا كيدوزو بسرعة، وقال لي وهو كيشوف في الفراغ: سير دابا والسر يموت معاك، وإلا فات الفوت ما كاين لا توبة ولا رجوع. خرجت من عند الشيخ المختار
والصباح بدا كيضوي على الجبل، ولكن أنا كنت كنحس بالظلام داخل قلبي. كنت هاز في جيبي القنبلة اللي غتشتت تشمل سارة وباها، وما بقى ليا غير نتسنى ليلة العرس باش نزرعها في العتبة. دازت السيمانة وبحال إلا داز فوق مني عام. الدوار كله كيهضر على عرس سارة وولد عمها، والزغاريد كانت كتسمع من بعيد، وكل زغرودة كانت بحال شي مسمار كيتدق في صدري. ليلة العرس فاش كانت الجوقة خدامة والناس ناشطين، تسللت للجهة اللورانية ديال دار با علال. كنت لابس كحل في كحل ووجهي مغطي بشال. وصلت للعتبة اللي غتخرج منها العمارية غدا الصباح، العتبة اللي شحال من مرة وقفت فيها كنضحك مع سارة وكنتخيل راسي غندخل منها عريس. جبدت الموس وبديت كنحفر في نصاص الليال، والبرودة طالعة معايا من الأرض. حفرت حفرة غارقة شوية وجبت داك الفولار اللي ولا يابس بدم الفروج والطلاسيم. يديا كانوا كيرجفوا وقلبي كيضرب بجهد. وفي لحظة فكرت، واش هاد الشي اللي كندير فيه بصح؟ واش لهاد الدرجة وصل بيا الحقد؟ ولكن فاش سمعت ضحكة سارة جاية من الداخل، ضحكة فرحانة بحال إلا ما طاري والو، زيرت على الفولار وخشيتو في الحفرة وردمت عليه التراب بجهد، وركت عليه برجلي حتى تساوى مع الأرض، وقلت بصوت مسموم: دوزي دابا يا سارة، دوزي وشوفي عرسك فين غيوصلك. رجعت للورشة وسديت عليا الباب. بقيت جالس في الظلام كنتسنى الصباح يوصل، كنتسنى اللحظة اللي غتحط فيها رجلها فوق داك الآثار وتبدا الخدمة الشيخ المختار. ديك الصباح الدوار كله كان كيزغرد والبارود كيسمك الودنين. أنا كنت جالس في باب الورشة شاد واحد الطرف د العود وكنجر فيه بلا عقل، وعيني مسمرة غير على الطريق اللي غدوز منها العمارية. فاش وصلت العمارية لديك العتبة المشؤومة وقع السكات في دقة وحدة. الزغاريد ولات غوات والغيطة حبسات بحال إلا تقطع ليها النفس. شفت بنادم كيجري والناس كيتجمعوا. سارة طاحت من العمارية قبل ما تخرج من دار باها، طاحت في ديك البلاصة بالضبط فين دفنت السم. خرجت كنجري مع الناس ولقيت الزحام، وصلت لوسط الزحام وشفتها. سارة كانت طايحة، وجهها اللي كان منور بالجوهر ولا صفر بحال الكفن، وعينيها محلولين في السما ولكن ما كيشوفوا والو. باها با علال كان طايح فوق منها كيبكي ويغوت: بنتي مشات، بنتي ضربها التسليم في العتبة. الناس بداو كيهربوا، كل شي تشتت في دقيقة. وولد عمها اللي كان عريس وقف بعيد كيشوف فيها بواحد الشوفة ديال الخوف ماشي ديال الحب. في ديك اللحظة شفت سارة كتشوف جهتي، واحد الشوفة باردة بحال إلا عرفاتني أنا هو اللي درتها. رجعت للورشة ويدي كترعد، سديت الباب عليا وجلست في الظلام. كنت كنتمنى نحس بالراحة حيت رديت كرامتي، ولكن لقيت قلبي ثقيل كتر من الحجر. الانتقام ما بردش ليا الغدايد، بالعكس حرقني حتى أنا. دازت ليام وسارة ما بقاتش هي سارة، ولات حمقى في الدوار، كتدور حفيانة وشعرها مشعكك وكتغوت بكلمة واحدة: طاليان طاليان. ولد عمها ما تعطلش، مشى خطب بنت خرى وتزوج وخلى سارة غارقة في هبالها. أنا ما بقاش جاني النعاس والندم بدا كياكل في ذاتي. قصدت الجبل في نصاص الليالي ورجعت عند الشيخ المختار، طحت ليه في العتبة وكنرغب فيه ونزاوك والدموع في عيني: اعتقني يا الشيخ، عافاك، حيد هاد البلا، بغيت نرد سارة كيف كانت وبغيت نرجع يونس الدرويش. الشيخ المختار شاف فيا بواحد البرودة وضحك ضحكة صفرة وقال لي: فات الفوت يونس، نهار ذبحتي الفاروج وقعتي عهد مع ملوك الجن، والعهد اللي كيتكتب بالدم ما كيمحيه غير الموت. سارة ما بقاتش ديالك، ولات ديالهم هما. خرجت من عند الشيخ المختار والبرد كينحر في عظامي. عرفت راسي بعت راسي للمجهول والثمن خلصته غالي بزاف. شعلت النار في سارة وصدقت حارق حتى راسي. في ديك اللحظة د اليأس قصدت الدار ديال حمو، خويا من الرضاعة اللي جرني لهاد الواد. دقيت عليه في ديك الظلمة بيدي كترعند. خرج عندي وهو كيدرق وجهه خايف ليشوفوا شي حد معايا. قلت ليه وصوتي مخنوق بالبكا: حمو، اعتقني يا خويا، سارة ضاعت ويونس مات. الشيخ المختار قال لي فات الفوت. واش هاد الشي اللي تفاهمنا عليه؟ واش هكا بغينا هاد القصة تسالي؟
حمو شاف فيا بواحد البرودة قتلات فيا الروح، دفعني بصباعه بعيد عليه وقال بصوت بحال الفحيح: شكون انت وشكون انا غير وريتك الطريق اللي كنتي كتحلم بها، وانت اللي مشيتي فيها برجليك وعميتي بصيرتك. دابا فكها يا من وحلتيها، وسرك خبيه في قلبك ولا غتموت بوحدك. انا ما عندي فين نعاونك، وما تجيبش ليا النحس لعتبة داري، سير في حالك. سد الباب في وجهي وسمعت الساروت كيدور 2 دورات. ديك الساروت كانت بحال المسمار اللي تدق في الكفن ديالي. تما عرفت باللي وليت منبود، لا حبيبة بقات، لا أخ وفى، لا روح سلمات. دابا وليت كنشوف راسي في المراية وما نعرفوش، وليت غير جثة كتمشى، قلبي رماد وحياتي ظلام. خسرت سارة وخسرت راسي وخسرت حتى ربي، وبقيت بوحدي في هاد الطريق اللي ما منهاش الرجوع. ايوا الخوت، هادي كانت نهاية يونس اللي خسر راسو قبل ما يخسر حبيبته. الانتقام عمرو ما برد الغدايد، بالعكس كي ياكل مولاه هو الأول. شنو بان ليكم في اللي دارو يونس؟ واش عنده الحق ولا فات الفوت؟ تسناو القادم اللي جاي غيكون أقوى إن شاء الله.